عليكم ورحمة الله وبركاته. دي اسكترا نوبيرا، دايو نوبيرا. جايه بتجيب زيت، بص حنفية من كل حتة. بفضل الله بتتفور حتة حتة، بتعمل لها طقم إصلاح وكده. اشتغلناها بفضل الله باور بس وعليه ضمان. بعمل لك الاسكترا بتاعتها اللي هي زيت، بفضل الله بخليها لك زيها زي الكهرباء بالظبط. الاسكترا دي استيراد غالية. فاحنا عندنا علب استيراد وعندنا تصليح، بس انا بفضل الله بصلحها لك، بعمل لها طقم إصلاح وكده، برجعها أحسن من الأول كمان، وشغلي عليه ضمان. يعني ما مالكش الشغلانه كده وخلاص، لا، شغل بفضل الله عليه ضمان. اي حاجه في الاسكترا، في الترومبه تقيله شغاله جنب، الدركسيون عامل زن على طول، مهما تغير في ترومبات الدركسيون تقيل، بفضل الله بخلي لك الباور ده زيه زي الكهرباء بس بصباع واحد كده. شغلنا باور بس عليه ضمان، اي حاجه تخص الباور سامح باور.